فرائض الصمتين في فضائل المرتضى والبتول والصبطين والأئمة من ذريتهم، تأليف شيخ الإسلام المحدث الكبير إبراهيم المؤيد فلان الحمويني محمد الجويني الخراساني من أعلام القرن السابع والثامن المتوفى 730 من الهجرة، مؤسسة المحمودي للطباعة والنشر بيروت لبنان. الجزء الثاني الطبعة، الإخوة اللي يريدون يراجعون الطبعة الأولى سنة 1400 من الهجرة. الجزء الثاني صفحة 325 من الكتاب. بودي أيضا يخرج على الشاشة حديث الصحابي العظيم حذيفة بن اليمان. نعم. تعلمون بأنه ما مقام حذيفة بن اليمان حول الإمام المهدي. هذه عبارات فرائض الصمتين، دا أقرأها، مو دا أقرأ كتاب شيعي، وإنما دا أقرأ منه، دا أقرأ كتاب الجويني الخراساني في فرائض الصمتين. نعم. يقول حديث الصحابي حول الإمام المهدي عليه السلام وأنه من ولد الإمام الحسين. هسه قد يقول لنا قائل أن هذا العنوان ليس من أصل الكتاب، ما اختلفنا، مو مهم، ليس مهما عندي ماذا العنوان. الرواية هذه يقول عن حذيفة رضي الله عنه قال خطب رسول الله في صفحة 325 في الحديث 575 من هذا الكتاب. خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ما هو كائن، ثم قال لو لم يبق من الدنيا إلا يوم واحد لطول الله ذلك اليوم حتى يبعث رجلا من ولدي اسمه اسمي ولا يوجد نص ماذا واسم أبيه اسم أبي، اسمه اسمي، هذه من الإضافات اللاحقة. فقام سلمان رضي الله عنه فقال يا رسول الله من أي ولدك هو؟ قال من ولدي هذا، فضرب بيده على ظهر الحسين رضي الله عنه بحسب نص الكتاب.